no gold is not enough. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا الدرس هذا موجه للباك 1 بلس 2. باقي حنا في الدومين ديفينيسيون لأن المشاكل ديالو كثيرة ومتعددة ومتنوعة، إذا خصنا نحاولوا ما أمكن نتجنبوا جميع المشاكل باش ملي ندخلوا البروغرام ديال هذا الثانية باك ما يكونش عندنا مشاكل. وبالنسبه للتلاميذ ديال الباك 1 بطبيعه الحال هادشي هذا اللي عندهم في المقرر. شوف هنايا هاد الرمز هذا خصنا نعرفو لا فالور ابسولو دو اكس est inférieur ou égal à a. القيمه المطلقه ديال اكس اصغر او يساوي a. شنو المعنى ديالها؟ كتبغي تقول est équivalente a. اذا عطاونا هادي شنو كتبغي تقول؟ كتبغي تقول على ان اكس est comprise entre moins a اي بلس 1. هادي كتبغي تكون هادي، اذا عطاك هادي كتقدر تعمل لها هادي، واذا عطاك هادي كتقدر ترد هكذا بحال بعضياتهم. هنا ملي كيعطيونا انفيريور ها هي ديالهم، لكن ملي كيعطيونا سوبيريور غنعاونكم مثلا فين غتكون لا فالور ابسولو دو اكس. شوف هنايا هادي دائما حيت ملي كتكون لا فالور ابسولو دو اكس كتكون هنايا موان 1 وهنا كتكون بلس 1 موان لانفيني plus l'infini. Donc, la valeur absolue de x lorsqu'elle est supérieure ou égale à a, كتكون في هذا الموضع هذا. كتكون هنا وكتكون هنايا. دونك هادي entre moins 1 et plus 1 ما كيكون والو. دونك هادي شنو غتكون؟ غتكون équivalente à x inférieur ou égal à moins 1. غتكون x inférieur غتكون x هنا وغتكون x هنا. x inférieur ou égal à moins 1 et x supérieur ou égal à a. Ou غتكون x supérieur ou égal à a. À l'intérieur, entre moins 1 et a, il n'y a rien. Vous savez? Donc, هادو جوج ديال لي سامبول هادو اللي عطيتكم هنايا خصكم تحفظوهم وتعرفوهم مزيان. هادو غنبداو نحتاجوهم من بعد إن شاء الله. غادي نشوفو دابا عطاونا دومين ديفينيسيون دو 3 فالور ابسولو دو x moins 2. معايا مغمضين. هذا سيت ان بولينوم هنا سواء كان عدد سالب او لا عدد موجب. كان سالب غادي يولي موجب، كانت ناقص جوج غتولي 3 حيت كنعرفوا لا فالور ابسولو دو اكس سي توجور بوزيتيف. دونك اذا كانت هنايا كانت اكس كتساوي ناقص جوج غتولي زائد جوج و3 بجوج هي 6 ناقص جوج كتساوي 4. دونك هذه الدومين ديفينيسيون ديالها دائما سي. دابا غادي نشوفو هنايا شنو قلنا. دابا غادي نشوفو جي دو اكس ملي كتكون لا فالور ابسولو في الدينوميناتور. دابا شوف لي هادي مزيان. اكزرسيس 2 جي دو اكس ايغال ا اكس au carré moins 3x sur la valeur absolue de x moins 2. دونك شنو خصو يكون عندنا هذا؟ خصو يكون عندنا لا فالور ابسولو دو x moins 2 est différent de 0. هذا خصو يكون كيخالف الصفر. دونك حنا غنعملو دونك لا فالور ابسولو دو x moins 2 est différent de 0, ce qui implique que la valeur absolue de x est différent de 2. دونك حنا اذا كانت عندنا فالور ابسولو دو x est différent de 2 شنو غتولي؟ اذا بغينا نفسخو هادي كتعطينا x est différent de 2 et x est différent de moins 2. هذه المعنى ديالها. دونك انا نقول لكم اذا كانت عندك لا فالور ها القاعده كانت لا فالور ابسولو دو اكس ايغال ا دونك اكس ايغال ا اي اكس ايغال ا موان 1. هذه القاعده. انا نسيت ما عملت لكمش هنايا. هذه من بعد عاد غنحتاجوها حتى ندخلوا لي راسين كاري. دونك فهمنا خاصها تكون هنا غنخدم بهذا هذه موان لانفيني بلس لانفيني. دونك خاصها تكون x différent de moins 2 traits. إذا باقيين كتعقلوا x est différent de 2. دونك غادي تكون عندنا دومين ديفينيسيون ايغال ديال جي هذا ياك ديال جي. دومين ديفينيسيون ديال جي كنمشي لموان لانفيني حتى لموان 2. موان لانفيني حتى لموان 2
موان دو لان كاين دو تخي ان انترفال اوفير عقلوا على رانا خدمت لكم هادشي هذا دونك اونيون عاود من موان دو حتى دو هذا موان دو حتى دو عاود من دو جوسكا بلوس لانفيني صافي دابا غادي نشوفوا بلي غادي يكون عندنا في دو اكس فوالا في دو اكس ولكن عندي دابا هنايا بلوس دونك شوفوا هنايا غادي تكون عندنا النيميراتور ما كيهمنيش اللي كيهمني هو الدينوميناتور دونك valeur absolue de x plus 2 différent de 0 la valeur absolue de x différent de moins 2 bien sûr عندنا la valeur absolue de x toujours différente de moins 2 ما يمكنش تجمع la valeur absolue de x égale à moins 2 علاش لان la valeur absolue de x est toujours positive دونك العدد اللي عطيتي لنا فالور ابسولو دو اكس عمرها هذه ما كتكون كتساوي صفر دونك شنو غادي يكون الدومين ديفينيسيون ديال في هو لونسومبل ار حنا غادي نجربو سواء كانت اكس بوزيتيف ولا نيجاتيف يعني شوف لي دابا هنايا عمل لي في ديال 1 في دو 1 غنعمل اولا نعمل كاع 2 في دو 2 غتعمل 2 او كاري حيت اكس او كاري هي 2 او كاري موان 3 فوا 2 sur la valeur absolue de 2 plus 2 égale 4 moins 6 sur la valeur absolue de 2 il y a 2 2 plus 2 égale à 4 donc 4 moins 6 ça fait moins 2 sur 4 il y a moins 1 demi et moins 1 demi appartenant à R alors je vais dire moins 2 moins 2 غادي يكون عندي la valeur absolue moins 2 la valeur absolue de moins 2 donc moins 2 au carré, il y a 4. Moins par moins 4, plus, il y a 3 fois 2, il y a 6. La valeur absolue de moins 2, il y a 2. Plus 2, donc il y a 10. Sur 4, il y a 5 demi. Ça fait après là, إذا مشيت مثلا الأولانية لاحظتوا مزيان دونك هنايا كتكون الدومين ديفينيسيون غادي يكون ار ها هو فين هو. نرجعوا لهذيك باش تتأكدوا مزيان. نرجعوا ملي كتكون عندنا g de x égale à x au carré moins 3x sur la valeur absolue de x plus 2 لا moins 2 pardon اللي كانت عندنا من g de x خذ لي مثلا f de 2 g de 2 g de 2 غتكون عندك 4 ناقص 6 la valeur absolue de 2 هي 2 و 2 moins 2 ça fait 0 mais 2 moins 2 ça fait 0 ما يمكنش تكون ناقص جوج على صفر هذه ما يمكنش دونك هذاك الشيء كنحيد ديك جوج كانت عندي ناقص جوج مثلا نفرضوا عاود صاب ناقص جوج انا غادي نعوضها بناقص جوج دونك جي ديال ناقص 2 ناقص 2 أس 2 ناقص 3 ناقص 2 لا فالور ابسولو دو موان 2 دونك هنايا كتعطيك 4 زائد 6 4 زائد 6 هي 10 بون دونك هنايا لا فالور ابسولو دو موان 2 هي 2 2 موان 2 ça fait 0 ما يمكنش تكون غلط فهمنا دونك هذاك الشيء كتكون كنعمل هنايا ار اللي عملنا قبيل ار موان 2 موان 2 2 اولا كتعمل دومين ديفينيسيون بحال اللي عملنا بحال اللي كتبت لكم دابا عاد موان انفيني حتى موان 2 عاود موان 2 حتى 2 ومن 2 حتى بليس انفيني صافي الامور دابا كنبداو واضحه دونك عندنا f de x égale à x au carré moins 1 sur 2 valeur absolue de x plus 3 هذه غادي ناخذ 4 هذه راه سبقنا عندنا في حل دابا عاد انا ما كيهمنيش النيميراتور لان هنايا الدينوميناتور هو خصو يكون ديفيرون دو 0 دونك غنعمل 2 valeur absolue de x plus 3 يمكن تخدم ديفيرون دو 0 حتى الاخر تعمل ايكال 0 وتشوف مستحيله قبيله تخدمنا بديفيرون دو 0 يمكننا نعملو ايكال 0 وفي الاخر نقولوا هذه القيمه مستحيله تكون كتساوي ديك العدد او لا كتساوي انا غنخدم ايكال بحال وحدياتو ايكال 0 غنشوفوا فوقاش هذه كتكون ايكال 0 دونك غتكون عندنا 2 valeur absolue de x égale à moins 3 donc la valeur absolue de x égale à moins 3 demi واش يمكن تكون valeur absolue de x تكون نيجاتيف يستحيل هذا ما يمكنش يكون دونك impossible impossible parce que la valeur absolue de car
la valeur absolue de x est toujours supérieure ou égale à 0. دائما la valeur absolue de x دائما أكبر أو يساوي صفر. دونك هنايا بما أنه يستحيل باش تكون قيمة سالبة، دونك غادي يكون الدومين ديفينيسيون ديال اف غادي تكون هي ار. صافي. دونك دابا غادي نشوف هاد لا فونكسيون 5. لا فونكسيون دونك عندي اف دو اكس égale x plus 2, valeur absolue de x moins 3, sur valeur absolue de x moins 2, moins x plus 2. في النيميراتور في الباس واخا يكون فالور ابسولو ما كيهمنيش ماشي الشغل ديالي فيه. ها اللي المشكل هو عندي هنايا في المقام. كتسني هاد القيمه نشوف فوقاش كتكون كتساوي صفر. كونت اسكيل سامي غنعمل قبل بعد ما نهضر على هذه هي غادي نعطيكم واحد القاعده. اذا كانت عندي فالور ابسولو دو اكس ايكال ا لا فالور ابسولو دو ا، هادي شنو كتبغي تقول؟ كتبغي تقول فالور ابسولو دو اكس ايكال كتبغي تقول اكس ايكال ا او اكس ايكال موان 1. هاد الكتابه هي بحال هاد الكتابه هادي. دونك دابا انا نجي نخرج غادي نشوف واش كتساوي صفر. تبعوني دابا مزيان بحال دونك اكس موان 2 موان اكس بلس 2 ايكال 0. دونك هذا غنردو لهاد الجهه هذا. دونك غادي نعمل فالور ابسولو دو اكس موان 2 ايكال ا لا فالور ابسولو دو اكس بلس 2. شنو قلنا؟ قلنا دونك ملي كتكون هاد الكتابه كتعطيك جوج ديال القيم. اما غادي تعطيك اكس موان 2 égale à une valeur positive, هذه غتكون بوزيتيف غتكون هي x plus 2، اولا غادي تكون x moins 2 égale وغتكون هذه القيمه هذه نيجاتيف. غنعمل موان x plus 2. ها هي لاحظتوا مزيان. اما غتكون القيمه الاولانيه والثانيه. دابا غنشوف الاولانيه. دونك عندنا x moins 2 égale à x plus 2. غادي ندي هاد x هنا غتولي لا اولا نعمل سامبليفيكاسيون. غنعمل سامبليفيكاسيون اكس بار اكس لان اذا ديتي اكس موان اكس هي 0 اكس. شنو كيرجع عندك؟ موان 2 بلس 2. واش تقدر تكون موان 2 بلس 2؟ يستحيل. دونك امبوسيبل ما يمكنش. دونك هذه بالنسبه لنا هذه ار. انا نشوف الثانيه. الثانيه غتكون عندنا اكس موان 2 ايكال غنضرب هذا في هذا ايكال موان اكس موان باغ بلس كتعطينا موان 2. غنرد هذا لهنايا غتكون 2 اكس حيت ملي غادي يرجع لنا غتكون اكس بلس اكس ايكال موان 2. غادي هي غير موان 2 هنا موان 2 هنا كنعملو سامبليفيكاسيون دونك كتعمل 0. اولا اذا رديتي موان 2 غتولي بلس 2 هنايا موان 2 بلس 2 ايكال 0. دونك 2 اكس ايكال ا 0. دونك فوقاش غادي يمكن يكون 2 اكس ايكال 0؟ اولا كاع نكمل عليها. دونك x égale à 0 sur 2. 0 sur 2 égale à 0. دونك هنايا شنو هي القيمه اللي يستحيل باش تعطي الاكس؟ هي القيمه صفر. تفهمي؟ دونك غادي يكون دومين ديفينيسيون. ها هي انا غنعمل لكم هنايا 3. دونك القيمه ما خصهاش تكون صفر. موان لانفيني بلس لانفيني. دونك هنا دومين ديفينيسيون اما غادي تعمل دي de G. إما غادي تعمل R إطوال لأن R إطوال كتبغي R محايدة صفر. أولا غادي تكون كتساوي لونسومبل R كنعملو موان كتكون هابطة بحال هاد أكلينها بحال هاد الشكل هذا موان لو ساين لو طون زيرو. أولا غنعملو الطريقة اللي وليتكم غنعمل من موان لانفيني حتى زيرو ومن زيرو حتى بلس لانفيني. موان لانفيني زيرو إكسكلو union 0 plus l'infini. غادي ندوزو دابا الدومين ديفينيسيون الثالث. دونك عندي هنا جي في دو اكس ايكال فالور ابسولو دو اكس موان 2 موان فالور ابسولو دو اكس بلس 2 ما كيهمناش. علاش هادي واخا تكون كتساوي صفر ماشي شغلنا فيها. هنايا اللي كيهمنا هو الدينوميناتور. الدينوميناتور سيكون ديفيرون دو زيرو. دونك هنايا شوف عندي اكس تقدر تكون بوزيتيف تقدر تكون نيجاتيف. تقدر تكون supérieur ou égal à 0 ou bien inférieur ou égal à 0. عندنا دو بوسيبيليتي. بعدا هاد التمرين فيه دو ميثود. بروميير ميثود الطريقه الاولانيه. بروميير
méthode. Donc la première méthode, غادي نمشي نعمل شوف نعمل واحد لا droite هنايا غتكون x négative لا بلاتي غتكون غنعمل x lorsque x est supérieur ou égal à 0. ملي كتكون x est supérieur ou égal à 0 غتعطينا la valeur absolue de x égale à x positif. Donc هاد l'équation اللي غتكون عندنا x au carré plus de valeur absolue de x moins 3 غادي تكون كتساوي x au carré plus 2x moins 3. Donc هادي غنشوف فوقاش كتساوي صفر. لا غنعمل x au carré plus 2x moins 3 égale à 0. ما نساوش هنا عندي سوليسيون ايفيدونت. علاش؟ لان اذا عوضنا x بواحد 1 أس 2 هي 1 زائد 2 3 ناقص 3 يساوي 0. دونك لا سوليسيون ايفيدونت غتكون عندي هي x1 égale à 1. هذه هي لا سوليسيون ايفيدونت. إذا عقلتو شنو كنعملو x1 fois x2 égale à c sur a. x1 هي 1 fois x2 égale à c sur a. c شنو هي ناقص 3 و a هي 1. دونك هي كتعطينا ناقص 3. دونك غادي يكون هنا عندنا دو سوليسيون x1 égale à 1 et x2 égale à moins 3. Voilà. Ou x2 égale à moins 3. دونك غادي نعدل هنايا غادي يكون فوالا شوف. دونك هنايا 1. بلاتي دابا هنايا. دونك x égale à 1. حنا شنو قلنا x supérieur هاكا خصنا ناخدو بعين الاعتبار هادي راه مهمة بزاف. خدينا x supérieur ou égal à 0. واش هاد لا سوليسيون اللي جبرتها واش هي supérieur ou égal à 0؟ إياه. دونك هادي appartient شنو الانترفال ديالها هو 0 بلس انفيني. يعني حيت عندنا الانترفال خديناه ها هو 0. دونك هادي كامله ماشي الشغل ديالنا فيها حنا خدينا من 0 بلس لانفيني. دونك الانترفال ديالنا هو 0. دونك هاد 1 appartient à 0 بلس انفيني. الثانيه شنو جبرنا x2 égale à moins 3. هاد moins 3 واش هنا تقدر تكون moins 3 وانت عندك من 0 لفوق؟ بيان سور كو نو. دونك هادي n'appartient pas au domaine à l'intervalle 0 plus infini. دونك هادي ما دخلناش. دونك شنو اللي غادي يكون عندي؟ غادي يكون عندي الدومين ديفينيسيون اللي غنخدم ها هو دابا شوف. عندنا ها هو 0 1 جا هنايا. دونك ملي كنبدا الدومين كنبدا من 1 ياك عندنا هنايا 2 تري. دونك كنبدا من 0 وكنوقف في 1 عاود من 1 حتى بلس انفيني. عندك هنا موال لانفيني بلس انفيني. عاد نرجعوا له ماشي دابا ولا خلينا نكتبوا ماشي مشكل. دونك هنايا دي غادي نسميوه دي دو جي 1. فوالا دي دو جي 1 لقيناها شحال؟ كنبدا من 0 حيت ما ننساش الانترفال خديتو من 0 للفوق حتى لواحد. واحد اكسكلو ما داخلش لان ما يقدرش نعطيو القيمه واحد. اذا عطينا القيمه واحد جوج في واحد جوج زائد واحد كتساوي 3 ناقص 3 كيساوي 0 ما يمكنش. دونك اونيون عاود 1 بلس انفيني. دابا غادي نمشي للثانيه عندنا x est inférieur ou égal à 0. دابا غادي نخدم من 0 لتحت. هذا كامل المصالح اللي غنخدم من 0 لتحت. دونك هذا بعدا اذا بغيت نكتبوه بهاد الانترفال ملي كنبدا من موين لانفيني. يعني هاد الكتابه وهاد الكتابه بحال تنزل صافي مسالي بحال هادي. دابا الكتابه هادي راه ايكيفالونت x supérieur ou égal à 0 وهادي ايكيفالونت موين لانفيني حتى 0 لان x كتوقع من 0 لتحت. دونك غادي نمشي. دونك دابا هنايا غتكون x نيجاتيف متفقين. دونك غادي تكون عندنا x au carré plus 2 valeur absolue de x moins 3 égal ها هي x au carré عندي بلوس 2 ولكن هاد لا فالور ابسولي غتولي موان x. متفقين حيت اخترنا لا بارتي نيجاتيف غتكون موان x moins 3. دونك غتعطينا x au carré moins غادي يكون moins 2x moins 3. دونك غادي نشوف هذه كونتيس كيتساليو فوقاش كتولي صفر. نمسح هادو
Donc, voilà, غنعمل هنايا x au carré moins 2x moins 3 égale à 0. حتى هنا عندي لا سوليسيون ايفيدونت، عندي الحل بديهي. علاش اذا عوضت بموازن؟ شوف غنعمل موازن au carré moins 2 fois moins 1 moins 3. راه شوف شحال كتساوي 1 أس 2 1 1 ناقص كتعطيك زائد 2 ناقص 3. هذا كيعطيك 3 ناقص 3 كيساوي 0. دونك ناقص 1 حل بديهي. موان 1 ايت اون سوليسيون ايفيدونت. دونك غنعمل هنايا غتكون عندي x1 ايكال ا موان 1. دونك x2 دونك هنا دابا غنطبق هاد باش نجبر الحل الثاني. كتكون عندي x1 فوا x2 ايكال ا 16 سور ا ايكيفول. نمل عندنا x1 شحال لقيناها؟ ناقص 1 في x2 شحال كتساوي؟ كتساوي 6 هي ناقص 3 على ا هي 1. موان باغ موان كيطير كتولي x2 égale à 3. Alors, نشوفو موازن. Est-ce que moins 1 appartient à l'intervalle moins l'infini 0? Bien sûr. Là, il appartient. Il appartient à l'intervalle moins l'infini 0. Donc, هاد لا فونكسيون تقدر تانيولا هنايا. هو هذاك النيميراتور الدينوميناتور يقدر تانيولا هنايا. Ce qui est interdit bien sûr. Est-ce que 3 appartient à l'intervalle moins l'infini 0? شوف 3 جات في هاد الجهه هي. صافي ما يمكنش نعمل 3 صغير على صفر. دونك هاد لو 3 دونك 3 n'appartient pas à l'intervalle moins l'infini 0. دونك هذا ما كيهمنيش. دونك شنو بقى لي هنايا؟ بقات لي غير صفر. ها هي صفر moins l'infini حتى بلوس l'infini. دونك دابا غادي نشبر الاولي. شنو كان عندي؟ الاولي انا غنكتب الاولي هنا. هذا الثاني وهذا الاولي. الاولي كان عندي 0 وكان عندي 1 هنايا. دابا لاحظ لي مزيان. دابا هنايا صفر ما داخلش ولكن هنايا داخل. دونك شكون اللي غادي يغلب؟ ما داخلش بيان سور. اللي ما داخلش هذه اللي غادي تغلب. اش غادي يولي الانترفال؟ هاد 1 زائد 2. الانترفال غادي يولي لي هنايا 2 خطوط صفر وهنايا 2 خطوط 1. دونك فعاود كنا غنكتبو صفر داخل. دابا ما داخلش. غنعملو دومين ديفينيسيون ديال لا فونكسيون في غادي تكون موان لانفيني حتى 0 0 اكسكلو اونيون. عاود من 0 حتى 1 1 اكسكلو. لا اكسكلو وغادي نعمل عاود اونيون عاود 1 بلوس لانفيني. علاش؟ لأن الزيرو كيجي في الوسط. حنا خدمناها في الجهه ديال اللي كتكون موان زيكس وفي الجهه اللي كتخدم بلوس زيكس. لأن علاش؟ لأن شنو عملنا هنايا دومين ديفينيسيون ديال في 1 اونيون دومين ديفينيسيون ديال في 2 كيعطينا كيعطينا دي في كي تيغال موان انفيني حتى 0 من 0 حتى 1 من 1 حتى بلوس لانفيني. دونك غنشوفو دابا on va voir la deuxième méthode. هنا الدوزيام ميثود غنعملو الطريقه ديال التغيير المتغير. c'est-à-dire on va remplacer هاد لا valeur absolue de x. je vais la remplacer par grand x. on pose نضع valeur absolue de x égale à grand x. وغادي نمشي دونك هاد لا فون هاد شنو نسميو عندنا غتكون x au carré. خصني نخرجها نشوف كم يساوي. moins 3 égale à 0 غادي تكون équivaut كأنني عندي غنعوض هادي غنعوضها ب x au carré plus 2 grand x moins 3 égale à 0. دونك في الحل اللي عملنا هنايا كاين الحل بديهي. كاينه لا سوليسيون ايفيدونت. علاش؟ لأن إذا عوضنا بواحد أس 2 زائد 2 1 ناقص 3 1 أس 2 هو 1 زائد 2 3 3 ناقص 3 كتعطينا صفر. دونك غتكون لا بروميير سوليسيون x1 égale à 1. لا دوزيام سوليسيون غنعمل عقلي كنعملو x1 fois x2 égale à c sur a. ياك c sur a. دونك x1 شحال هي؟ هي 1 1
x2 égale à c sur a, c هي ناقص 3 donc 3 et a هي 1. Donc 1 fois x2 égale à x2 égale moins 3 sur 1 égale à moins 3. Donc عندنا غادي يكون solution عندنا هنايا 1 وعندنا x2 égale 3. دابا غنشوف نعطيك la première solution. عندي x1 égale شنو باش عوضناها؟ عوضناها ب x au carré. On pose que la valeur absolue de x égale à x. Donc je vais la remplacer par la valeur absolue de x. Donc égale à 1. Donc هنا غادي يكونوا عندنا deux solutions. La première solution x1 égale à 1 et x2 égale à moins 1. ملي كتكون عندنا la valeur absolue de x égale à 1 كتعرفوا القاعده كتكون عندنا la valeur absolue de x égale à a donc x égale à a et x égale à moins 1. هذه كنا عملناها شحال هذه تكلمنا عليها. Bon, donc هنا la valeur absolue de x égale à 1, la valeur absolue de x2 égale à moins 1. À moins 1. Bon, d'abord غنشوفوا la deuxième solution. شحال عطاتنا la deuxième solution؟ عطاتنا moins 3. Donc عندنا voilà, donc avec x2 égale à la valeur absolue de x égale à moins 3. On sait tous que la valeur absolue est toujours positive. La valeur absolue دائما كتكون قيمة موجبة. donc هذه الكتابة ما يمكنش تكون. donc هنايا impossible مستحيل car لأن la valeur absolue de x est toujours supérieure ou égale à 0. Donc nous avons deux solutions. La solution 1 ou la solution moins 1. Donc غادي نعمل هنايا هذاك الخط ديالي باش نعدي هذا دومين ديفينيسيون. Donc عندنا هنايا moins 1. Je mets deux traits parce que x doit être différent de moins 1 et x aussi doit être différent de 1. Donc domaine de définition, là غادي يكون moins l'infini حسن moins 1. Voilà, union, exclu. عارفين علاش لان هادشي كنا ذكرنا عليه في الفيديو السابق. Union moins 1 union 1 plus l'infini. انتم شفتوا الطريقه الاولانيه طويله على هذه الطريقه اللي دغيا كتخرج. الان ان شاء الله غادي نخليكم باش نحسن ان شاء الله غادي نمزجوا بيناتهم بين يكون عندنا جوج ديال الصعوبات في خطره واحده. غادي نعملوا بعض لي زيكزارسيس سور لا فالور ابسولو ومن بعد غادي ندوزو ان شاء الله نعملوا لا فالور ابسولو اي لا راسين كاري جوج بهم. يكون عندنا لا فالور ابسولو يعني القيمه المطلقه وفي نفس الوقت هذه القيمه المطلقه غتكون داخل الجذر ان شاء الله. وحد موفق والله المعين والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. And I'll go